ازاي بنت عندها 21 سنة تقدر تكون شبكة لتبادل الأزواج؟ أنا أعرف إن البنت لما بتيجي تتجوز بتختار راجل بجد، ولكن اللي معانا في القصة كانت مواصفات الراجل اللي بتدور عليه إنه يكون بلا كرامة. خليني أقولك إن البنت دي اتجوزت أصلا علشان تعمل علاقة مع شخص تاني وبشرط يكون قدام جوزها، والمصيبة لما تسمع رد فعل جوزها. عايزك تسند ظهرك بقى وتعالى نرجع بالزمن شوية عشان نعرف إيه الحكاية. في محافظة القليوبية في بداية سنة 2024 بنت اسمها نجوى عندها 21 سنة عايشة مع أهلها في حياة مستقرة وكل شيء طبيعي، ولكن اللي مش طبيعي هو التفكير اللي كان في دماغ نجوى. كان بيتقدم لها عرسان كتير، ده لأنها كانت جميلة جدا، ولكن ولا واحد فيهم كان عنده المواصفات اللي هي عايزاها، لأنها كانت بتدور على مواصفات خاصة. القصد بمواصفات خاصة مش إنه يكون جميل ولا عنده عربية ولا الكلام ده خالص، هي عايزة شخص يكون بلا كرامة وبلا رجولة، وده كله علشان تنفذ الخطة اللي في دماغها بعد الجواز. وفي الوقت ده يتقدم محمود علشان يخطب نجوى، ونجوى اتأكدت فعلا ان محمود ده هو الشخص اللي هي بتدور عليه، وتأكدت من ده لما اتعرفت عليه اكتر وعرفت ان هو مش بيغير عليها ولا بيسألها بتروحي فين وبتيجي منين وانت لابسة كده ليه، فتأكدت ان دي المواصفات اللي هي عايزاها، وطلبت منه ان بعد الجواز يسيبوا البلد اللي هم قاعدين فيها وينقلوا لاي بلد تانية، ده لانها مش واخده راحتها وسط اهلها ولا هتقدر تنفذ الخطه اللي في دماغها بعد الجواز وسط الناس اللي عاشت وتربت معاهم. محمود وافق على طلبها مع ان ما كانش ليه اي مصدر عمل في اي بلد تانية، بس نجوى كلامها كان سحر بالنسبه لمحمود وكان لازم يقول لها حاضر. بالفعل اتجوزوا وسابوا القليوبيه ونقلوا على اسكندريه، اجروا شقه هناك وعاشوا كام يوم حلوين. محمود كان بيفكر هيشتغل ايه ولا هيجيب فلوس منين، ولكن نجوى قالت له ما تقلقش، انا هتصرف في موضوع الشغل والفلوس، ما تشيلش انت هم. ومر شهر لحد ما الفلوس اللي كانت مع محمود خلصت كلها، وهو ده اللي كانت مستنياه نجوى. في الوقت ده دخلت عليه علشان تقول له على الخطه اللي في دماغها واللي اتجوزته عشانها اصلا. بدايه الكلام قالت له ان هي زهقت من العلاقه بينهم وعايزه تجرب حاجه جديده، عايزه تجرب تمارس العلاقه مع شخص تاني، وان هو كمان يمارس العلاقه مع واحده تانيه كنوع من انواع التجديد. محمود كان مستمع ليها ومش بينطق بولا كلمه، والصدمه لما قال لها كملي. نجوى فضلت تشرح له الموضوع وقالت له ما تقلقش، في وقت قريب جدا هننفذ الخطه. بعدها بتكلم 2 صحابها متجوزين وغالبا كانت عارفاهم من السوشيال ميديا، اتفقت معاهم ان هم يجوا لها البيت، وبالفعل الراجل خد مراته وطلعوا على بيت محمود ونجوى، ومن هنا بدأت الحفله. الاربعه عملوا علاقه قذره قدام بعض، وكل واحد كان مع مرات التاني. محمود كان مستمتع بس مش اكتر من نجوى اللي حققت الحلم اللي بتحلم بيه من زمان قوي. بعدها نجوى قعدت مع محمود علشان تخطط بقى للمشروع بتاعها، قالت له ان الموضوع ممتع بس لازم يكون جاي من وراه فلوس، وهنا كانت بداية المشروع القذر. نجوى طلبت من محمود ان هو يعمل صفحة على السوشيال ميديا علشان يشوف من خلالها الزباين اللي عايزين يجربوا الموضوع ده اللي هو تبادل الازواج. وفي نفس الوقت نجوى كانت عملت 2 جروب على برنامج تواصل اجتماعي ولكن مشفر. الجروب الاول كان اسمه جنون الحياة، وده وظيفته انها بتتأكد من الزباين اللي محمود بيبعتهم لها من الصفحة وان الاشخاص دول فعلا حقيقيين وعايزين يجربوا الموضوع. وهنا بتيجي الخطوة الثالثة وبتنقلهم على الجروب الثاني اللي كان اسمه عيون المها، والجروب ده هو اللي بيتم فيه الاتفاق وكل التفاصيل اللي الزبائن عايزة تعرفها. فعلا لقوا اول شخصين، ومحمود كان بيتأكد ان الشخصين اللي جايين لهم دول متجوزين ولا لا من خلال قسيمة الجواز. كان عنده الشغل شغل، الاتفاق ان الاثنين هيجوا لهم الشقه الساعه 11 بالليل وهيمشوا تاني يوم الساعه 1 الظهر، وهيطلعوا قدام الناس عادي ومفيش حد هيشك في حاجه، وهيدفعوا 5000 جنيه وبيتم تبادل الازواج. في الوقت ده نجوى كانت عايزه تامن نفسها اكتر، علشان كده كانت بتدفع فلوس لبواب العماره اللي كان اسمه عبد الجواد. عبد الجواد كان بيشوف الناس وهي طالعه ونازله من العماره وتقريبا كده كان فاهم ايه اللي بيتم فوق، ولكن الفلوس اللي نجوى كانت بتديها له كانت بتزغلل عينيه وكان بيسكت لاجلها. فضلوا شغالين على الوضع ده لمده شهرين، يعني كده نجوى ومحمود متجوزين بس بقالهم 3 شهور، وكل يومين 3 راجل ومراته يطلعوا لهم ويعملوا العلاقه القذره سوا وينزلوا تاني يوم الساعه 1 الظهر. حاجه قذره جدا ان واحد بيشوف مراته مع راجل تاني والموضوع بالنسبه له
عادي وبزنس. في الوقت ده رجال الامن عرفوا ان في صفحه على السوشيال ميديا محتواها هو تبادل الازواج، وان الصفحه دي المسؤول عنها قاعد في اسكندريه وان اسمه محمود. بس ما كانش فيه دليل واضح، لان كل اللي كان باين من الصفحه انها للتعارف وبس، ده لان الاتفاق وكل التفاصيل بتتم في الاتنين جروب اللي عاملاهم نجوى. رجال الامن فضلوا يتعمقوا في التفاصيل اكتر ويدوروا ورا الموضوع، وفي نفس الوقت نجوى كانت شايفه ان اللي هي بتعمله ده بقى حاجه طبيعيه جدا ومفيش فيها اي خطوره، وان مش ممكن حد هيشك فيها ولا في الناس اللي بيجوا لها. علشان كده قررت توقف الفلوس اللي بتديها لعبد الجواد، ودي كانت البدايه اللي فتحت عليهم ابواب الفضايح. عبد الجواد طبعا اتضايق جدا وقرر ان هو ينتقم منهم، لانه مش هيفضل قاعد كده وساكت وشايف اللي بيتم فوق، وكمان مش هياخد فلوس قصاد ده. طلع على اسم الشرطه وعمل بلاغ ان في 2 متجوزين داخلين على 3 شهور كل يوم في 1 وست بيطلعوا لهم الشقه بالليل وينزلوا تاني يوم الصبح، وان هو بواب محترم ودي عماره محترمه والناس دي مش محترمه. رجال الامن كانوا شايفين ان عبد الجواد مش جاي يقدم بلاغ كده وخلاص، كان واضح جدا ان هو جاي ينتقم. علشان كده سابوه يمشي وبداوا ان هم يراقبوا الشقه، وعرفوا ان صاحب الشقه يبقى اسمه محمود، وده نفس اسم الشخص اللي عامل الصفحه. وتاكدوا ان محمود ده ما بيشتغلش ولا عنده مصدر دخل. طب بيجيب الفلوس منين؟ وتاكدوا فعلا من الزباين اللي بتطلع لهم الشقه ومن العلاقه القذره اللي بتتم فوق، وبياخدوا موافقه وبيتم القبض عليهم. انت متخيل ان بنت عندها 21 سنه عملت كل ده؟ كانت عارفه ان هي جميله وكانت عايزه تستغل الجمال ده. طب الراجل يعني سيبك من البنت، البنت غلطانه جدا، واكيد السبب في غلطها ده هو اهلها، لانهم كانوا فين من بدري؟ ما كانوش متابعينها ليه اثناء ما كانت عايشه معاهم؟ والغلط الاكبر في محمود، انت ازاي توافق على حاجه زي كده؟ المهم بعد فتره من التحقيقات بيتم الحكم على محمود وعلى نجوى ب7 سنين سجن، وعبد الجواد بواب العماره بيتحكم عليه ب1 سجن. هتقولي وعبد الجواد اتسجن ليه؟ هقول لك لان الشرطه كانت فاهمه ان عبد الجواد بياخد فلوس مقابل ان هو بيتستر على الجريمه اللي بتحصل فوق، عشان كده سابوه يمشي. ولكن اثناء التحقيقات اللي هم توقعوه طلع صح، ونجوى اعترفت ان عبد الجواد كان بياخد منها فلوس كتير وفي المقابل ده كان بيسكت عن اللي بيحصل، وعشان كده تم الحكم عليه هو كمان ب1 سجن. وفي النهايه شايفين مين اكتر حد غلطان في القصه ده؟ طبعا بعد نجوى، او بمعنى اصح مين السبب في الغلط كله؟ ده اللي هنناقشه مع بعض في التعليقات.